خواتاتي، اش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا يا ربي في احسن الاحوال وفي صحة جيدة. مرحبا بكم معايا اليوم في القناة، نهار جديد وشهيوه جديدة كيف ما شفتوا معايا. اليوم بغيت نحضر معكم الدجاج البلدي البنات بواحد الطريقة اللي قديمة، يعني ديال الناس الاولين. هذه كانت كديرها الوالدة والحمد لله، الله يخلي لها صحيحتها ويشافيها، باقا لحد الان كديرها. الا كانوا الضياف عزاز كدير لهم هذه الوصفة هذه اللي كتجي هائلة البنات. ما هي عندها الدجاج البلدي تبارك الله. وهذا البنات هادو الفريرجات ديالنا كبرناهم في السطح، هادو رباهم الزوج ديالي تبارك الله. دار الدجاج وصدق ليه غير في السطح، دير ليه براكه في السطح وصدق تبارك الله ما شاء الله. اليوم بغينا نذوقوا منهم جوج ديال الفريرجات اللي ذبحهم وريشناهم غير في الدار. هادو ماشي كبار ولكن متوسطين، ولكن غادي نديرهم بواحد الطريقة البنات اللي كتجي هائلة هائلة هائلة. وغير خليكم معايا حتى الاخر تتشوفوا يعني هاد الشهيوه ولا هاد الدجاج كيفاش غنديروا ليه، راه كيجي زوين البنات بزاف. هنايا عندي واحد المعلقة ما عامراش ديال الابزار، هذا مخلط عندي الابيض والابزار الكحل. هنا واحد المعلقة الخرقوم بلدي. انا البنات كلشي هادشي راه كنطحنوه على اليد، معلقه كبيرة لان عندي جوج ديال الفرارج صغار، معلقه كبيرة الخرقوم عرق ومعلقة كبيرة سكينجبير. البنات عندي هنا راس معلقه السمن، هذا راس السمن حار بزاف ديال الوالدة الله يشافيها. وهنايا واحد راس معلقه ديال العطريه الدجاج قعقله وبسيبيسه. وهنايا جوج وليدات ديال الثومه، يعني جوج دريصات ديال الثومه. وهنايا واحد شوية اللب ديال الحامض مصير حتى هو مصيبة في الدار. وواحد دويمات على حساب اللون، هادي اللي بغى يديرها يديرها واللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. شوية زعفران شعره، راه اللي ما عندوش هاد زعفران شعره يكتفي غير بالضويمه. زعفران شعره كيف ما شفتوا معايا. والملحه غادي تكون على حساب الذوق، لان عندي السمن مالح، عندي هذه مالحة الكنوره، وعندي الحامض مصير حتى هو مالح. هنايا عندي شوية القزبر ومعدنوس، والقزبر هو اللي غالب هنا. المعدنوس عندي غير شوية، القزبر هو اللي غالب. هنايا عندي واحد 3 البصلات متوسطين بيضين مشنفين على هذا الشكل هذا. وهنا البنات غادي ندوزو نحيدو هاد الدجاج، ندوزو هاد الدجاج البنات راه يلاه مذبوح غير دابا، ملي ذبحناه غير دابا. هادشي راه كلشي عابرة البنات. هنايا غندير هاد الابزار، الدجاج راه ما كيبغيش الابزار بزاف، كيبغي سكينجبير شوية زايد. البنات هاد الطريقة راني فيتها دايرها معكم في البداية ديال القناة، راني درتها ولكن درتها غير الدجاج الرومي، يعني الدجاج اللي كنديروه ديما. فيتا دايرة معكم جات هائلة البنات، راه جات ما شاء الله شي حاجة اللي مختلفة على داكشي اللي كنديرو يوميا اولا كنديرو ديما. هادو كانوا شي ضياف عزاز اولا راه كنديرو هاد الشهيوه هادي كتجي زوينة صراحة، اللي كيديروها الناس زمان. هنايا غادي ندير هاد السمن، الا كان عندكم السمن ما حارش بزاف معلقه صغيرة، انا راه السمن عندي حار بزاف. هنا غندير واحد الكاس ديال الماء نخلط بيدي. وهنا البنات درت شوية الربيع القزبر ومعدنوس، ولكن راه القزبر اكثر من المعدنوس. غادي نشرمل هاد الدجاج، انا غادي نشرملو لان مزروبه عليه، ما كنتش غادي نصور البنات ولكن حتى لاخر لحظة قلت علاش ما نتشاركوش مع خواتاتي هاد الوصفة اللي كتجي هائلة وما كنديروهاش ديما. راه ممكن البنات ديروها حتى بالدجاج، يعني الدجاج الرومي، وممكن ديروها بالدجاجه الطوسيه. الدجاجة الطوسيه كتجي بحالها بحال البلدي، الطوسيه كاين الكروازي وكاين الطوسي، يعني الدجاجة الطوسيه زوينة البنات. وهنا غادي نشرمل مزيان هاد الدجاج وغادي نحطو غير شوية البنات، غنخليه شي 10 دقائق، لان هو الا كان عندكم زعما كنتو programmé لا باش ديروها من قبل تشرملوه وتبيتوه يكون احسن. انا حتى اخر لحظة وقلنا غادي نذبحوا هاد الفريرجات، قلت انا نتشاركوا مع خواتاتي ومع صحاباتي. الله يجازيكم بخير، بارطاجيو واشتركوا وديروا j'aime الفيديو البنات، الله يجازيكم بخير باش الفيديو يطلع ويشوفوه عدد كثير من الناس. اي حاجة البنات اللي كنشاركوها معكم داكشي طبيعي، ما كاين لا زواق لا، يعني حنا على الطبيعة ديالنا، الله يخلينا في طبيعتنا. والمحتوى اللي كيكون زوين ونقي البنات، تعاونوا مع القنوات اللي يلاه باديه والمحتوى ديالهم نقي وزوين. علاش ما تديروا j'aime وتبارطاجيو باش تعاونوا مع تزيد مازال العائلة تكبر. الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. هنايا انا غادي نحطو، غنخليه 10 دقائق وندوز ان شاء الله باش نصبو. بقات غير 10 دقائق كيف قلت لكم، راه كان من الاحسن يبات الليلة كلها اولا تخليه واحد 3 سوايع ولا 4. هنا البنات واحد الحاجة اللي نسيت ما ذكرتهاش معكم هي اللوز. هنا جبت تقريبا 100 غرام ديال اللوز بحال هكا ولا فسختها ودرتها شوية في الكاسرونه وخليتها طيب، لان انا ما خاصو يبات مرطب الا بغيتو طيبوه. دابا انا خليته يطيب باش ياخذ غير النص ديال الطياب والنص يكمل مع الدجاج، لان الدجاج راه صغير وما غاديش يهز ليا الطياب بزاف. وهنايا البنات درت واحد المعلقة ديال الزبدة، هذه الزبدة ديال الاكل يعني ديال العبار، حتى هي درتها كتفتي الدجاج وكيجي رطب وزوين. بسم الله. هنا في الطنجره غادي ندير هاد البصله، الا بغيتو تزيدوا البصله زيدوا البنات. وهنايا عندي نص كاس ديال الزيت المائدة، اللي عنده زيت العود يخلطوا ما بين زيت العود وزيت المائدة، انا ما كاينش زيت العود ما واجدش. هنا غندير هاد الزبيده وغادي ندير هاد الفريرجات. انا حتى دوك القشيوشات ديالهم ها هما درتهم، غادي نقطع الكنزه ونرميها طيب معاه، والكبده هذوك العنيقات غادي نديرهم، والكبده هي اللي غنخليها حتى الاخر حتى تقرب طيب الدجاج. غادي ندير هاد الربيع. وهنا البنات كيف ما شفتوا بعد ما قليت هاد الدجاج تقلى مزيان البنات، البصله الاولى راه طاحت وزدت مازال واحد جوج بصلات اخرين شلطتهم وزدتهم. وهنايا راني درت هاد اللوز كيف ما شفتوا معايا وقليته مزيان، شوية المسكه حره حتى هي درتها، ولا عندكم شي شوية القرفه حتى هو ديروه. صافي انا قليته مزيان، قلت لكم حتى طاحت البصله الاولى وزدت مازال البصله، واحد جوج بصلات. هنايا حتى هاد الماء هذا اللي طيبت فيه اللوز غادي نديرو، لان عطى فيه داك اللوز من السما ديالو. صافي غادي نروي، ما نكثروش الماء بزاف لان الدجاج صغير دغيا غادي يطيب، ولكن الا كان الدجاج عندكم كبير ديروا الماء الكافي باش يطيب فيه. صافي انا غادي ندير غير هاد القياس ديال الماء وغادي نسد عليه غير شوية نخليه يطيب، ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي. ودابا البنات كيف ما شفتوا معايا بعد ما طاب الدجاج حيدته، كان باقي شوية الروا حيدته، درت هذيك الكبيده. اما الكنيزات راه الكنيزات وداك العنيق درتهم طابو مع الدجاج، انا ما خدش ليا الوقت بزاف البنات، شوفوا تبارك الله. وهنا خليت مازال داك اللوز يطيب شوية، والدجاج راني حيدته ها هو. دابا ملي شربت هذاك الروا غادي نزيد هاد الفريرجات هنايا. صافي غادي نخليهم حيت كيبغيو شوية يبقى هاد الدغميره ولا هاد الصوص هادي تبقى شوية بزايد. صافي هنا راه تبارك الله شوفوا كيفاش جات البنات، شوفوا جات ما شاء الله، جات مدغمره. غادي نخليه هنايا تشرب ليا شوية هاد المريقه هادي، لان حيدتو كان باقي شوية الروا كثير، وما تشوفوا تبارك الله اللون اللي خاد وما تحمرتو ما والو، يعني طاب في هاد الروا ديالو وتبارك الله خدا اللوين وتحمر في المريقه ديالو. صافي خليكم معايا حتى الشكل النهائي ان شاء الله في التقديم. وهنا البنات دزنا لطبق التقديم. هنا غنحيد لهم، راه ما درتش معكم هاد ملي بغيت نجمع لهم هاد الرجيلات ديالهم. هنايا ندير واحد الخويط، خيط ديال المطبخ هذا ضروري تحيدوه ملي تبغوا تحطوه. وهنا البنات غادي نبدا نحط هاد المريقه هنايا، نحطها في القنيتات. وهنا البنات غادي ندير حتى شوية ديال هاد المريقه ولا هاد الدغميره فوق هاد الدجاج. وهذا البنات هي الوصفة اللي كانت ديال اليوم، وهذا هو الدجاج البلدي البنات اللي كيجي على حقه طريقه بطريقة اللي قديمة وكانوا كيديروها مواتنا. كنتمنى يعجبكم، ولا يعجبكم ديروا j'aime واشتراك وبارطاجيو، والى وصفه قادمة ان شاء الله. شكرا.